لو انت قلت لي ان انت بتدخل فلوس وانت نايم، كنت هقول لك اكيد اكيد انت مليونير. الكلام ده كان هيبقى صح قبل ظهور النت والاي اي. النهارده في ناس وحتى اطفال تقدر تدخل فلوس حرفيا حرفيا وهي نايمه. طيب هي المشكله فين لما الموضوع لذيذ كده وبسيط؟ الاجابه ببساطه ان الناس مش عارفه ان في نوعين بس من الدخل، مفيش طريقة تالتة، اللي هو يا اما دخل ايجابي يا اما دخل سلبي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لو انت مسكت اي فلوس في جيبك فهيبقى مصدرها حاجة من الاربع الطرق دول. يا اما انت مدخل الفلوس دي عن طريق ان انت اشتغلت وكنت موظف، بتروح تقدم 8 ساعات في شركة علشان تحصل على الفلوس دي، فانت كده بتعمل اكتف انكم. او انت تكون سمول بزنس، انت برضو موظف بس انت موظف عند نفسك، بتعمل كل خطوات البيزنس علشان تجني الارباح، فانت كده برضو اكتف بزنس. ولكن في طرق تانية أذكى وأسرع وأفضل، اللي هي إن أنت تكون عملت بزنس لكن حطيته في نظم، وفي موظفين هم اللي بيقوموا بدورك وهم اللي بيشتغلوا ويجيبوا لك الفلوس. طيب في حاجة تانية؟ في حاجة تانية، الانفستور، الشخص اللي بيبقى عنده عقار بيشتري عقار ويروح يأجره ويجيب له أرباح وهو قاعد باشا بيجني الإيجار كل شهر. أو إن هو عنده فلوس في البنك فالبنك هو اللي بيشغل له الفلوس دي ويجيب له أرباح كل شهر. طيب طب واحنا بقى مالنا بقى بالناس دي كلها عايزة رأس مال علشان تجيب فلوس؟ الكلام ده فعلا صحيح قبل ظهور النت والاي اي. النهارده في حاجه اسمها ديجيتال برودكت. يعني ايه ديجيتال برودكت؟ يعني المنتج اللي بتتعب فيه مره واحده وبترفعه على منصات معينه، هي بدورها بتعمل كل باقي الشغل. هي بالنسبه لك الشركه والموظفين، وهتعمل كل حاجه بدل منك. انت كل اللي انت عملته ان انت صممت الديجيتال برودكت ده، وهم اشتغلوا مكانك ويجيبوا لك الارباح لحد عندك. ممكن نوضح مثال. انت لما بتعمل قناة على اليوتيوب وكل مرة بتعمل فيديو، الفيديو ده بقى اصل بقى اسد. يعني ايه؟ يعني بقى ديجيتال برودكت. كل ما الناس بتتفرج عليك وبتشوف الفيديوهات بتاعتك انت بيدخل فلوس في حسابك. هل بس هو اليوتيوب بس اللي بتجيب الفلوس دي؟ لا، الحقيقة في طرق كتيرة جدا كلها احلى من بعض واسهل كمان من اليوتيوب، وانت ممكن كمان تشتغل على طريقة واتنين وتلاتة. طب ده رائع جدا. طب امال ايه بقى المشكلة؟ المشكلة ان الكارثة الكبرى، انا مسمياها فعلا كارثة، لان 95% من البشر متكدسين في الاكتيف انكم. 95% من البشر متكدسين. يعني لو بصيت لمعظم الناس اللي حواليك هتلاقيهم يا هم عاملين سمول بيزنس يا اما هم موظفين. الكارثة الاكبر ان 5% بس من الثروات بتروح لل95%. يعني الناس دي اللي تعبانة وشقيانة وطالع عينها بتاخد فتات الفلوس. طيب امال ايه بقى المعجزة في كده؟ الرائع والمعجزة ان 5% من البشر بيشتغلوا في الباسيف انكم. والمفارقة الكبرى ان 95% من الثروات بتوزعوا على 5% فقط. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الناس الأغنياء، ليه هم أغنياء؟ علشان هم بيدخلوا باسيف انكم. عمرك ما هتشوف الراحة المادية غير لما يكون عندك دخل أو اتنين أو تلاتة as a passive income. لكن لو انت لسه بتخطط في ان انت الشغل ما ينفعش يمشي من غير ما انت تكون موجود، انت هتعاني مدى الحياة. ولكن لو انت طول الوقت بتفكر ازاي البيزنس بتاعك ده تطلعه من المربع بتاع الاكتيف انكم للباسيف انكم، انت كده ماشي في الطريق الصح. انت كده هيبقى سهل عليك تعمل فلوس حتى وانت نايم، حتى وانت بتصيف في الساحل الشرير او في الساحل الطيب، في فلوس داخلالك. ليه؟ عندك اكتر من ديجيتال برودكت، عندك اكتر من اسيد. الحاجات دي طول الوقت بتتباع وطول الوقت انت بتحصد
الفلوس، مش محتاج تكون موجود، مش محتاج تقدم وقت علشان تاخد الفلوس. لا، انت حاطط الديجيتال برودكت على مواقع، على طرق هي اللي شغالة بشكل سيستماتيك بتدخلك فلوس. علشان كده زي ما الحياة فيها فرص، زي ما زمان أهالينا كنا بنلومهم علشان كان قدامهم فرصة يشتروا أرض، ودلوقتي الأرض بقت بسعر مضاعف وكان ممكن تعمل لنا ثروة. انت لو انتهزتش الفرصة النهاردة وابتديت تعمل أسيت وديجيتال برودكت، أحفادك وأولادك هيلوموك كتير زي ما انت بتلوم أهلك. الفرصة النهاردة ان انا بقدم لك 11 افضل 11 طريقة للكسب بالدولار. 9 منهم بيحققوا لك باسيف انكم، 9 منهم تقدر فعلا تخليهم يجيبوا لك فلوس وانت نايم. الطريقة ببساطة المطلوب منك انك 3 خطوات علشان تحول فعلا مشروعك يبقى بمكنة ATM تجيب لك فلوس وانت نايم، او انت بتصيف، او انت عايش الحياة. الثري مش ان هو معاه فلوس كتير، الثري اللي هو قادر يستمتع بحياته وعنده ما يكفيه. فاول خطوة انت هتعرفها، هقولك ال11 طريقة هم ايه بالتفصيل، كمان هننفذها، وبعد ما ننفذها اهم حاجة نعرف ازاي نسوقها. الكورس ده هينقلك نقلة تانية خالص، انت فعلا هتتنقل من خانة الاكتيف انكم لخانة الباسيف انكم. يعني هتتنقل من الخانة اللي بتوزع 5% من الثروات للخانة اللي بتوزع 95% حرفيا من الثروات. هنعرف مع بعض ايه هما ال11 طريقة بالتفصيل، هنعرف في الكورس ايه مميزات وعيوب كل طريقة علشان تتجنبها من الاول لو مش مناسبة امكانياتك، فتعرف ان الطريقة دي افضل من دي فتبدأ بالافضل. طبعا ايه الطرق اللي تناسب قدراتك وامكانياتك، ايه ازاي ممكن تدخل دخل سلبي وتحقق الربح بالدولار. مش بس ان انت تدخل دخل سلبي، دي حاجة كويسة، ولكن الاحلى انه يبقى دخل دولاري، فرق العملة هيخليك في حتة تانية خالص. اهم المواقع كمان هنعرفها مع بعض اللي بتخليك تقدر ترفع عليها الديجيتال برودكت وتستلم ارباح. اهم انك تعرف ازاي تبدأ بدون رأس مال، بدون خبرة، يعني زيرو ريسك، يعني مالكش حجة، يعني انت ما فيش حاجة ممكن تخسرها. والاهم انا مش هسيبك كده وخلاص انت عرفت الطريقة، لكن الاهم هعرفك ازاي تسوقها وتسوق الديجيتال برودكت، وايه الحاجات اللي بتخليك فعلا تدخل فلوس بسهولة اورجانيك بدون اعلانات ممولة. وهنعرف مع بعض خطة تسويقية لكسب اول $500. اول $500 ممكن تكسبهم وانت نايم. الكورس قيمته 5000 جنيه بما يعادل $100. لو انت اشتركت الاسبوع ده فالكورس هيبقى عليه خصم كبير جدا، 799 جنيه للفرد. لان لو انت معاك صديق هيبقى ب 699. لو انت معاك انتوا شله 3 اصدقاء عايزين تبداوا باسيف انكم وتحققوا ارباح وتشجعوا بعض فهيبقى 599. الحجز راسلنا على الرقم موجود على الشاشه وفريق العمل هيتواصل معاك. احجز النهارده علشان فعلا تشوف الحياة اللي تستحق تعيشها. ما ينفعش تكمل باقي حياتك وانت مضغوط بقيد الوظيفة او السمول بيزنس، مع ان قدامك فرصة تحول حياتك 180 درجة. اشوفكم على خير.